السلام عليكم، مساء النور المنخرطات والمنخرطين. اخوان السلام عليكم. اخوان، جا في التصريح ديال السي سعيد الحسبان في برنامج دابا بانه عنده sponsor 150 مليون ديال الدرهم، 15 مليار مده 3 سنوات، 50 مليون ديال الدرهم كل سنه. انا من هنا بكل مسؤولية تنقول انه بلا ما نشوف الفلوس، انا نشوف العقد ونشوفوا الاخوان المنخرطين ونتاكدوا من الصحة ديال هذا العقد هذا، سمعتيني؟ يجيبوا والله الاخوان اما نفوت معكم ربع ساعه. مصلحة الرجاء فوق كل شيء وفوق كل اعتبار. يجيب لكم غير العقد ونشوفوه ونتاكدوا من الصحة ديال هذا المستشهر، وانا راه تنتحمل المسؤولية ديال لساني، شدوني من لساني. وشكرا جزيلا الاخوان، ودعوا مع هذا الفريق ودعوا معنا، والله يدير تو الخير. شكرا جزيلا. اعتقد انا هذا l'audio ترسل لي بطلب من الاخوان باش انه يدوز ويسمعوا الجمهور. مرحبا مرحبا. اعتقد ما قلت يعني الراي ديالك بانه لا لا، ما انا راه الاشارة بانه نعطي la lettre d'engagement ونعيطوا للناس في التليفون ويهضروا معاهم، لان ما يمكنش انا نسني عقد شهري وانا ماشي رئيس. عندي انا التزام ديال lettre d'engagement، la lettre d'engagement بان هاد الناس يلتزمون بضخ ميزانية الرجاء، بان ك sponsor actif في فريق الرجاء الرياضي. من غدا بغيتو هاد الناس نعيطوا لهم يجي، ولكن نهار نكون رئيس راه هاد الامور كلها لا. كاينة. هما طلبوا حاجة واحده، طلبوا يتحققوا من شكون هو باش غيتحقق؟ لا، هو كان باش يعطوك شكون الجمع يعطوك الفرقة غدا يكسب كاملين. انا ما كنبيعوش نشرو في البلايص. لا لا. لا، غير الله يرضيك، الله يرضيك، الله يرضيك، الله يرضيك. انا كندوي على كلامه. لا لا، على كلامه كنجاوبك انا على كلامه. انا ماشي هذه طريقه professionnelle باش غنعطي انا ورقة يمشي يتحقق فيها ولا ما يتحقق فيها. انا راه راني شخصية عامه، راه حتما عنده اسم ديالو. راه ما يمكنش لي انا كنضرب الحجر غنسوق الطيارة ونمشي ونجيب lettre d'engagement. الناس حبسوا العطلة الشتوية ديالهم، كانوا في كورشوفال كيسكيو وجاو لعندي روما وكنوقعوا بالصورة وبال tenue، عاطي ال tenue وكل شيء، وغنجي اليوم نقول لهم ان راه هذا الشيء كاين وغدا راه ما كاينش. كنظن حتى الموقف ديال السي عبد الله كان واضح. احترموا، انا ما ما عنديش فيش زعما شي اشكال، وضوح ديال انه كاين العقد. أستاذ. كاين. لا، هما قالوا نديروا الجمع العام، ما لا، قالوش الجمع العام. نديروا ماشي الجمع العام. نعطي ليه هو ولا عطيت واحد في الجمع العام، نمشيو للجمع العام. انت كتلتزم مع المنخرطين. مع ماشي المنخرطين، عبد الله ولا المنخرطين. مع السي. يعني غدا هاد الامور اللي كيقولوا نمشيو للجمع العام ونديروا un data show ونحطوا هاد الامور ونعيطوا الناس المعنيين بالامر في جمع عام ويتكلموا ويلتزموا قدامهم، نجيبوا un translateur باش يترونزي لهم l'anglais الفرنسية ولا العربيه. كيف؟ لا لا لا، باش نخرجوا كاع من هذا الباب، فهمتيني؟ ونمشي، ولكن déclenche الجمع العام. donc بالمقابل خصهم يعنوا الجمع. الجمع العام يبقى le 5 2. يبقى le 5 2. الاشاره. تمشي تعطيهم الوثائق. ولا بيجي عندي انا وندوز التليفون، ندوزو ليه، هضر معاه، نعطيه، دوزو ليه.